اتحادي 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 حسب ثور على الأعادي. اتحادي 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 حسب ثور على الأعادي. التحرير هو السبيل ديمقراطية ضمن الوصيل. التحرير هو السبيل ديمقراطية ضمن الوصيل. جهادية هي على التصويت على رمز الوردة، رمز الأمان، رمز الإصلاح. قافلة حزب الاتحاد الاشتراكي تناشد المواطنين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. باسم حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية فرع سيد المختار نوجه نداء للمواطنين من أجل الانخراط تصويت لصالح هذا الحزب العتيد الذي هو حزب نابع من رحم الحركة الوطنية، والذي شهد وأدى نضالات عديدة للشعب المغربي، وهو نابع من الشغيلة المغربية ومن الطبقة العاملة المغربية، ويدافع عن حقوق الطبقات الشعبية. وكبرنامج محلي بالنسبة لسيد المختار، فمنذ أن انخرط حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية كمكون في التسيير، رغم أنه لم يحصل على الأغلبية المطلقة داخل المجلس، فقد قام بعدة إنجازات تحسب له، حيث أنه انخرط في المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، وساهم في تنمية وفي تطوير الفضاء الثقافي والبنية التحتية، وأيضا ساهم في إرساء ثقافة حزبية قل نظيرها لدى الأحزاب الأخرى، حيث قام بإنجازات عديدة، من بينها تهيئة مركز سيد المختار الذي عانى التهميش منذ فترة طويلة، حيث برزت بوادر التنمية وبرزت مؤهلات وطاقات لدى الحزب قادرة على خلق التنمية وعلى المساهمة في إرساء نفس جديد، وأيضا في إعطاء مشاريع تنموية ستساهم بالرقي بهذه المنطقة، حيث أنه تم تعبيد الأزقة والشوارع، وأيضا تم الترصيف وتزليج أغلبية الأزقة والشوارع، وأيضا تم إنشاء سوق أسبوعي جديد، بالإضافة إلى إنجاز مركز سوسيو رياضي. وهكذا سيعمل الحزب على تقوية شبكة تطهير السائل، وعلى تزويد جميع الساكنة وجميع الدواوين بالماء الصالح للشرب من أجل فك العزلة عن العالم القروي. كما سيقوم الحزب خلال برنامجه الانتخابي بتثبيت أسس ودعائم تنمية حقيقية ومستدامة، الهدف منها المساهمة في الرفع من الدخل الفردي لدى الساكنة التي تعاني شيئا ما من التهميش والفقر والبطالة. كما سيعمل الحزب على إرساء أسس ودعائم ثقافة جديدة لدى المواطنين، تتمثل في ولوج المواطنين بسهولة للخدمات العمومية، وخصوصا سيتم التركيز على الميدان
ميدان الصحة، لأنه بصراحة فالمنطقة تعاني خصاصا مهولا. وسيعمل الحزب على إنشاء مستشفى يلبي حاجيات الساكنة. لذا نوجه نداء إلى جميع المواطنين وجميع الناخبين والناخبات من أجل إنجاح التجربة الحزبية، هي تجربة الاتحاد الاشتراكي الذي سيقود هذه المنطقة إلى تنمية حقيقية وفعالة. وفي الختام نشكر السلطات المحلية وعامل إقليم شيشاوة، ونتمنى أن يقوموا بتوفير الإجراءات الأمنية اللازمة حتى تمر العملية الانتخابية في جو من الشفافية والنزاهة. ونطالب السلطات المحلية أيضا بتبني الحياد السلبي حتى يكون تمر أجواء الاقتراع في جو ديمقراطي. بصفتي الكاتب المحلي لحزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه وعضو الكتابه الاقليميه للحزب وموسع ديال الدائره الانتخابيه رقم 16، كنتوجه للناخبين والناخبات في جماعه سيدي مختار قصد توضيح عدد من الامور ابرزها منذ وصول الحزب ديالنا الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه الى التسيير، رغم اننا نسير باغلبيه غير مريحه. منذ وصولنا قطعنا الطريق عن المحسوبيه والزبونيه في التوظيفات التي كانت من قبل، والتي كانت تحرم ابناء المنطقه من تكافؤ الفرص، حيث ان جل التوظيفات اللي كانت قبل منا كانت فيها المحسوبيه والزبونيه ولا احد يجادل ذلك، وبشهاده الجمعيه الوطنيه لحمله شهاده المعطلين، حيث ان انذاك تم توظيف بنات رجال السلطه وعدد من المقربين وعدد من الاشخاص لا اتوا من خارج المنطقه بطريقه اؤكد واتحمل كامل مسؤوليتي بانها يشوبها المحسوبيه والزبونيه. وكذلك منذ وصول حزب الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبيه عمد على بذل مجموعه من المجهودات تكللت بعدد من الانجازات ابرزها هيكله احياء جماعه سيدي مختار، حيث ان الاشغال حاليا وصلت الى ما يزيد عن 70%، واننا اصبحنا نسير في شوارع نظيفه. كذلك عمل المجلس النظري الخصاص في سياره الاسعاف على مراسله الجهات المسؤوله، مما جعل سياره تكون وضع الاصاره تابعه لعامله الاقليم تابعه لحاله المجلس الاقليمي، والان توفر هذه الخدمات هنا في جامعه سيدي مختار. كذلك وفر المجلس اعتماد لبناء قاعه مغطاه بشراكه مع مجموعه من الفاعلين. كذلك بذل المجلس مجموعه من المجهودات تكللت بتوفير اعتماد لبناء دار الشباب بشراكه مع مجموعه من الفاعلين ابرزهم المجلس الاقليمي لشيشاوه، وبناء كذلك المركب السوسيو رياضي مع مجموعه من الفاعلين. توفير كذلك اعتماد لهيكله الواجهه الرئيسيه لسيدي المختار، نظرا لكونها تعتبر يمر منها كل من يقصد الصويره او مراكش، تم توفير هذا الاعتماد لتزيين هذه الواجهه. كذلك تم توفير اعتماد لاصلاح الملعب وجعل الارضيه ديالو تكون معشوشبه. كذلك تم توفير اعتماد لبناء السوق الاسبوعي مع مجموعه من الشركاء اللي غادي يصبح السوق الاسبوعي خارج المركز ديال سيدي مختار، وغادي يكون في الاتجاه ديال حي التقدم، مما سيوفر واحد الحركه ديال المرور غادي تنفس في هذه المنطقه. كذلك توفير اعتماد لبناء مركب كبير للصناعه التقليديه بالقرب من دوار ولا الدريش، وهذا المركب ديال الصناعه التقليديه كان متعطشا له الصناع التقليديين، لانهم كانوا يعانوا من عدم تواجد مكان لعرض هذا المنتوج ديالهم. ملف التمليك كذلك كان من الانجازات اللي دافع عليها المجلس، وتشرفت انا بالحضور وتفاجات بان المجلس السابق تقاعس في خروج هذا الملف الى الوجوب، وحنا دابا كنشتغلوا باش هذا الملف ان شاء الله يكمل ويتم تمليك جميع
الاحياء ديال سيدي المختار واستخدموا الناس من الملكيه. لذا انا ادعو الناخبين والناخبات الى اخذ بعين الاعتبار هذه الحصيله والاخذ بعين الاعتبار الناس اللي كانوا قبل منا، والخروج بواحد النتيجه هي انه يقولون لمن احسن احسن ولمن اساء اساء. وانا مأكد بان حزب الورده احسن لجماعه سيدي المختار وعطى واحد الاقلاع تنموي وواحد القفزه نوعيه ما عمرها ما كانت في سيدي المختار. لذا ادعو جميع الناخبين والناخبات الى الخروج بكثافه يوم 4 تشعوب والتصويت على رمز الورده، رمز الامان، رمز الاقلاع التنموي، الرمز اللي غادي المرشحين ديالو غادي ينقلوا المشاكل ديال الاحياء ديالهم للمجلس وغادي تترجم الى حلول ان شاء الله. وشكرا.